السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة. في حلقة اليوم سنقوم بتركيب هذه الطائرة الخشبية التي تأتي مفككة ومطبوعة على ألواح من الخشب، ونقوم بتركيبها قطعة قطعة. هذه الطائرة تصلح للزينة أو كديكور في الصالة أو مكان ما في المنزل. إذا تابعوا معي فتح العلبة. تجدون في محتويات العلبة 3 ألواح مطبوع فيها القطع المكونة للطائرة، مطبوعة بالليزر ومقطعة، يكفي تفكيكها وتركيبها. وكذلك نجد في العلبة دليل الاستعمال وهو واضح جدا، ويمكنك متابعة الفيديو إن لم يكن واضح. وهي ألواح كما تبدو عند تقريبها من الشاشة. والآن ابقوا مع تركيب الطائرة.
وفي النهاية سأترك لكم روابط شراء هذه الطائرة في وصف الفيديو. كذلك إذا أعجبكم الفيديو ادعمونا بزر لايك، ولا تنسوا المشاركة في القناة. كان هذا كل شيء في هذا الفيديو، شكرا على المتابعة وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله. السلام عليكم.